عبد عبد عبد، اخو الشرموطه، ليش حط لي كتم يا اخو القحبه؟ اخو خليلي خليلي، اخو الشرموطه، رد سمعني صوتك. كس اختك في ايري، كس اختك في ايري، اذا بتعرف تحكي. لا جواد، خليلي. بقى صوته مبين مني. خليلي خليلي، اخو الشرموطه، خليلي، اخو القحبه، اخو القحبه، جايين لعندي على الطاوله ركع خواتكم لك. جايين تاخذوا الخرجيه، تاخذين، جايين تاخذوا كلاسين خواتكم يا اخوات القحبه، لك خواتكم على الايري ولا هو الحاضر ولا جواد؟ هو الحاضر اخو الشرموطه، لما تقول شيء تحط ايدك على قصه لاختك ولا. اعطيني اعطيني اعطيني، خليلي اخو صاحبتي، خليلي خليلي، سمعني صوتك اخو الشرموطه، خليلي اخو البتروني، هات صوتك ولا كسكست اخو الكسيه الرومانسيه، والله لانيك اختك المفسيه. خليل، قصة لاختك شو ذليل. ليش لا تهرب لاخو القحبه؟ بدانيك اختك، اختها اذا بتهرب، بدانيك خواتها. خليل اذا بتهرب، خليل اخو الشرموطه، اختك لرقعه اذا بتهرب يا اخو القحبه. هاي طاوله خاصه اخو الشرموطه، هاي طاوله خاصه اخو القحبه، هاي طاوله خاصه اخو الشرموطه، اختك بنيك اذا بتهرب. ولا طاوله خاصه اخو الجواد، هاي كس اختك. خليك هرب اخو الشرموطه.